عمركم جربتوا داك الشعور ديال انكم كتشوفوا في واحد الشخص وكتقولوا هاد السيد هو السند الحقيقي؟ انا من صغري كنت كنعشق واحد الراجل في العائلة ديالي، عشق من نوع خاص، ماشي اي راجل، هذا عمي. بالنسبة ليا عمي ماشي غير خو الوالد، هو الامان. فاش كنت كنطيح هو اللي كيهزني بضحكته، وفاش كنبغي نصيحة هو اللي كيسمع ليا بلا ما يحكم عليا. كنت كنشوف فيه داك الشهامه المغربية الحقيقية. اجمل حاجة هي فاش كيعنقني ويقول لي بنتي كوني قوية، انا ديما موراك. هاد الحب خلاني نفهم باللي العائلة هي الكنز. وانتوما؟